السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن وصفة مهمة للأطفال والكبار. هي خاصة بالسعال الجاف وتنفع حتى الخلع حين يقول الطفل للوالدة الوالد أن فيه شيء بارد على القلب ويصرخ في البيت أو يعمل حركات غير طبيعية. هذه مفيدة للخلعة، وخاصة للسعال الجاف، كل أنواع السعال بفضل الله سبحانه وتعالى. رايحين ناخدو تقريبا 15 جرام حتى 10 غرامات من الحلحال أو إكليل الجبل. 15 غرام إلى 10 غرامات من فليو، عشبة الفليو ممكن، أو نقول العشب 5000 المرأة اللي ما تعرفش الجرامات. رايحين ناخدو أيضا 3 ملاعق كبيرة زيت زيتون طبيعي، 3 ملاعق كبيرة عسل نحل، و3 ملاعق كبيرة من دهان البقر أو زبدة البقر. هذا الكل رايحة تدق، أنا الآن ما دقيتهاش، رايحة إن شاء الله ندقها إن شاء الله. تدق ناعما، ندق كل هذه المقادير ناعمة، وبعدها تغربل، ثم توضع مع العسل وزيت زيتون ودهان البقر أو زبدة البقر على نار تكون قليلا هادئة حتى يختلط الكل. لما نخلطه راح يكون زيت زيتون فوق، راح يرتفع فوق. إذا في تلك المرحلة وإحنا فوق النار نخلط بنار هادئة حتى يتجانس الخليط. الناس اللي لا يقدرون على شرب زيت زيتون أو عندهم حساسية منها أو غير ذلك، وإحنا نخلطه على النار رايح يرتفع زيت زيتون فوق. بعد ما ننزعه من النار مباشرة ننزعه زيت الزيتون من على الخلطة، ثم نصفيها، أو نتركها كما هي، ونعطي 3 مرات للأطفال، ملعقة صغيرة، أطفال من 12 عام فما فوق. أطفال أقل من 10 سنوات نصف ملعقة صغيرة. الكبار ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم قبل الوجبات طبعا بساعة أحسن، حتى تعمل الخلطة في الجهاز الهضمي. هذه الخلطة مفيدة جدا للتهدئة وتهدئة السعال والقضاء عليه، كل أنواع السعال خاصة في هذه المرحلة. بالشفاء إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل إن شاء الله. كما قلت لكم الآن بعد ما قمنا بطحن كل الخلطة وكل الأعشاب، هذه هي كانت النتيجة بعد ما نزعناها من على النار. شوفوا جيدا كما قلت، زيت زيتون هو فوق، كل الخلطة رايحة تتخلط. الشخص ولا الإنسان ولا لا يستطيع لا يستطيع تذوق زيت زيتون، أو سبحان الله فيه ناس عندهم حساسية من زيت زيتون، ممكن لما يصير زيت زيتون فوق رايحين ننزعوه هو فوق زيت زيتون. لكن الشخص اللي أنا عملت له عادي رايح كل الخلطة كما هي. ممكن لما نعطي الخلطة للمريض كما قلنا 3 ملاعق للكبار قبل الوجبات بساعة أو ساعة ونصف أحسن، وللصغار أكثر من 12 عام أو 12 سنة ملعقة صغيرة، والأطفال الأقل من 10 سنوات من 10 إلى تحت نصف الملعقة إلى ربع الملعقة حسب حالة الطفل. ممكن الأطفال الصغار جدا احنا نصفوا لهم، الكبار نخلو لهم الخلطة، كل ما نعطيه ملعقة رايحين نخلطوا كل المكونات نعطوه ملعقة كاملة إن شاء الله للكبار، والأطفال أكثر من 12 سنة والأطفال أقل نصفوها لهم أحسن. نجعلوها في برطمانة زجاجية إن شاء الله.
كما قلنا مفيدة جدا لكل أنواع السعال، خاصة في أيام الخريف والشتاء إلى غير ذلك. عندها مفعول جيد جدا لتهدئة السعال والقضاء عليه، كل أنواع السعال. إن شاء الله تكون الوصفة مفيدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بالشفاء إن شاء الله.